هو ده ايه كل إسرائيل وخا سنة كده ده شيء من الناس كل إسرائيل أنا فيديو ده أخذ كل بالكل أخذ ناس بناستي يعني أو ناس منازل فقط أمر الناس بلا دي شلون جمعوا مقابل كل ذي هذا بلا لازم بير تعرفون تغزمون اليوم بير طبعا كان لنا فيها فكر لي مال الأروخة هاي تدري لا ده ناس بلاش لا تقول يا بيجا مش كل شيء كان يعرف هو تقدير قلت لك مش كانوا اسمها كبر يبدو يديك على مصر تأثير المشاهد Hazita. غادي ياخذ غادي يكون الروان دي غادي يخلطوا وراه غادي غادي رغشتي بورم رغشتي تو هاكي بورم رغشتي وغادي هو غادي عندنا فاير كذا فاير في كذا هو طبل فاير هذا بيبان كذا هذا ايه تاخذ دريدي كان دريك بس دريدي صار ياخذ صندوق دريك بس لا بس